من هو أفضل لاعب في تاريخ كرة القدم؟ إنه أحد أبرز الأسئلة التي تطرحها الجماهير حول العالم. من هو أبرز لاعب عبر العصور؟ في الحقيقة هناك عدة معايير يتم الاعتماد عليها في أي مقارنة، مثل المهارات الفردية ومدى تأثيره مع النادي والمنتخب، والأرقام الفردية والجماعية التي حققها طول مسيرته المهنية. لكننا سنتفق أن كل اللاعبين قد ساهموا في نشر هذه اللعبة على مستوى العالم. تنويه: هذا الفيديو سوف يزعج الكثيرين، لأن الآراء تختلف في مثل هذه التصنيفات، وهو لا يعبر سوى عن رأيي الشخصي. بإمكانكم ترك تعليقات أسفل الفيديو لإبداء آرائكم الخاصة وإدراج لائحة خاصة بكم. 10. ميشيل بلاتيني. لم يكن أحدا في العالم يتفوق على هذا اللاعب الفرنسي. لقد صعد على عرش الكرة ونصب نفسه إمبراطورا في كرة القدم، مع تتويجه ب3 كرات ذهبية متتالية. لم تكن تمريراته الدقيقة مألوفة للمتابعين، مما جعله واحدا من أفضل اللاعبين في التاريخ. 9. دي ستيفانو. إنه العمود الفقري للريال مدريد. أدرك كل من عاصره قيمته التقنية الفريدة. ليس هذا فحسب، فهو يستطيع اللعب في أي مكان بالملعب. 8. فرانس بيكنباور. غالبا ما يصنف ضمن أعظم لاعبي كرة القدم، فقد استطاع أن يصنع لقبه في قلب الدفاع المركزي بعد أن بدأ مسيرته الكروية كلاعب خط وسط. إنه أسطورة، يستطيع تهديد أي فريق من أي مكان بالملعب، ونجح في قيادة منتخب ألمانيا الغربية وبايرن ميونخ إلى إنجازات خالدة على غرار كأس العالم وكأس الأمم الأوروبية ودوري أبطال أوروبا. 7. زين الدين زيدان. أناقة، تمرير، كنترول، وتقنية فريدة. هذا أقل ما يمكن وصفه به. إنه أحد أعظم اللاعبين في كل الأوقات. 6. رونالدو البرازيلي. يعتبر أصغر لاعب ينال الكرة الذهبية في سن 21. كان بإمكانه أن يعتلي هذه القائمة كأفضل لاعب في التاريخ. خلق لنفسه أسطورة لا يمكن التشكيك بها، نتيجة أسلوبه الخالي من العيوب في المراوغة والسرعة الجنونية والإنهاء الممتاز أمام أعظم الحراس ومن مختلف الزوايا وبكل الطرق. 5. يوهان كرويف. ألقاب وقدرات جعلت منه لاعبا لن يتكرر. على المستوى الجماعي ترك إرسالا فريدا وأساليب تطبق إلى اليوم، وعلى المستوى الفردي كان فريدا حقا. 4. ليونيل ميسي. في تاريخ الكرة العالمية لم يسبق لنا أن شاهدنا أسطورتين في لاعب واحد. صانع الألعاب الخرافي والمهاجم الذي يسجل الأهداف بغزارة، وصاحب التقنيات العالية في المراوغات. 3. كريستيانو رونالدو. إن المنافسة بين رونالدو وميسي هي الأعظم في تاريخ كرة القدم، فإن الجدل في اختيار أحدهما على حساب الآخر سيظل قائما إلى الأبد. ولكن كرأي شخصي، إنه لاعب قيادي وصاحب إبداع وتنوع في اللعب. يسجل باليمنى واليسرى والرأس أيضا، كما يسجل من مختلف الأماكن الهجومية، ويملك تصميما على النجاح وعشقا للتحدي أكثر من أي لاعب آخر. 2. بيليه. في مسيرة استمرت لربع قرن نجح الجوهرة السوداء في تسجيل أكثر من 1000 هدف، وأثبت للعالم أنه أتى ليخلد اسمه كأعظم عظماء اللعبة. أولا، دييغو مارادونا. يجلس مارادونا على عرش قائمتنا كأفضل 10 لاعبين في التاريخ. لم تكن قصته عادية، لأنه لم يكن لاعبا عاديا بالمرة، ورغم علمه بشراسة كل المدافعين الذين واجهوه انطلق للتحدي بكل شجاعة. سافر إلى نابولي ولم يبحث عن المال،
إنما أراد لعب كرة القدم للناس الذين يحبهم. هل هذه الأسباب لا تكفي ليكون مارادونا أفضل لاعب في تاريخ كرة القدم؟ لا نظن ذلك. شكرا لكم لحسن المتابعة، وإلى اللقاء.